اليوم راح نعمل مع بعض بإذن الله وصفة بسبوسة بالقشطة. المقادير كاتبت لكم إياها وراح نبلشها مع بعض نعملها بصورة سهلة وبسيطة، وبتمنى إنها تنال رضاكم وإعجابكم بإذن. أول شي هون بعمل مهلبية بتكون تقيلة، بمعنى كل كوباية بيكون إلها معلقتين أو ثلاثة حتى من النشا، ومنحركها على نار هادية ومنسيبها تبرد عشان نستعملها للحشوة. كمان هنا بكون أنا عاملة القشطة القريش. أنا قبل هيك عم نزلتها بيوتيوب، بس إذا ما حدا يعني بيعرف إنه بتحطي حليب على الغاز بس يجي لدرجة الغليان بتحطي عليها خل وبتسيبيها، يعني بتصفيها وبتستعمليها مع المهلبية، فهيك بتصير مهلبية بالقشطة. هلا هون بالبداية عندي المكسرات راح أطحنها، أو أنتوا إذا بتجيبوها جاهزة مطحونة بتريحوا حالكم، بس أنا بحب صراحة أجيبها وأطحنها مع بعض، وبعدين أخلطها هلا مع السميد ومع جوز الهند. وهلا بنشوف مع بعض كيف. بس عند الطحن لازم لما نطحنها نحط شوية سكر معاها، علشان إيش ما تكون مدبقة مع بعضها وملزقة ببعضها. هلا هون بنخلط المكسرات مع السميد مع السكر مع البيكنج باودر وذرة الملح، وبنخلطها مع بعض على الناشف أول، وبعدين هلا بنضيف لها القشطة والحليب أو القشطة لحالها. هلا بنحط الزيت وبنحركها بالمعلقة أو بتبسوها بإيدكم مثل ما بتحبوا، هذا إشي راجع إلكم. ويفضل يعني لو انتوا كنتوا مش مستعجلين انكم تبسوها وتخلوها شي ساعة تقريبا وبعدين تعجنوها. هلا بنضيف القشطة وبنعجنها فيها. هلا القشطة إذا ما كفى العجن فيني أضيف إما حليب أو بكفي. إذا حبيتوا تضيفوا الحليب رجاء إنه يكون بنفس علبة القشطة علشان ما يطلع زيادة ويعني ما تزبط العجينة معاكم. وإذا بتضيفوا القشطة طبعا بيكون نفس المقدار. طبعا هلا زي ما حكيت لكم انه لو بستوها في ايدكم بتسيبوها شي ساعة، وهلا بنعجنها بالقشطة بالايد يعني لحد ما نشوف. دائما يعني البسبوسة او الهريسة اجمالا ما بتنعجن عجن، بس يا دوب بنلمها على بعضها. هلا هون شوفوا الحليب انا بضيفه يعني شوي شوي بس بعلبة القشطة اللي انا كيلت فيها لحد ما تشوف العجينة بايد كويسة. وهلا بأرجيكم كيف. وهلا لما ضفت الحليب زيادة لأنه حسيت العجينة بدها. وهلا بندهن صينية بالسمنة منيح على اللي حنحط فيها العجينة. وهذا طبعا القالب زي ما انتم بتحبوا، أي شي بتحبوه انتم. هلا بفرد نص العجينة في الصينية و... وبحط الحشوة بالنص. طبعا هلا بنشوف كيف واحنا بنفرد اول نص، بعدين بأرجيكم كيف بنحط الحشوة. هاي اول طبقة عملناها. هلا بنحط الحشوة القشطة فيها عليها. هلا هاي القشطة بعد ما بردت
بتشوفوها كتير طبعا جامدة، فصراحة يعني أنا بحب أعملها أحركها بإيدي حتى أفتتها على بعضها وأحطها على العجينة تبعتي. وهلا بنحط القشطة مثل ما حكينا على الطبقة الأولى، بس بنحاول إنه ما نوصلها للآخر علشان يعني لطرف العجينة علشان ما تنحرق. هلا طبقة العجينة الثانية، هذا الخيار راجع لكم، إما بتعملوها بصحن وبتفردوها أو بتعملوها بطرف إيدكم مثل ما أنتوا بتحبوا، بس المهم إنكم تغطوا الطبقة اللي هي الطبقة الثانية. هاي أنا هون عملتها، وهيك بشوية سمنة أو حليب أو اللي هو يعني بترتبوا الطبقة اللي فوق، وبعدين بشوكة بتحاولوا يعني بتشكلوها، لأنه صراحة الشوكة بتعطيها منظر كتير حلو. وهلا بعد ما شكلنا الطبقة الثانية وحززناها أو شكلناها بالشوكة، بنحطها على درجة حرارة 200 للفرن مشغل قبل هيك، بس من فوق ومن تحت بنحمرها وبنحط القطر عليها وهو ساخن، يعني وهي الصينية طالعة من الفرن، يعني الاثنين بيكونوا ساخنين، هذه يعني ملاحظة ضرورية جدا. ومنسيبها تبرد ومنقدمها بالهنا والشفا، وألف صحة وهنا على قلبكم. نتواصل إن شاء الله بوصفة